الآن دعني أقول لك هذه الحقيقة العلمية التي اكتشفتها حديثا بفضل الله تبارك وتعالى. تفضل. كنا نتحدث عن الأدباء والكتاب ونقول لا يستطيع كاتب أن يبقى يستخدم كلمات جديدة إلى آخر كتابه مهما سليم. بلغ من القوة والأدب، وحتى لو استخدم الكمبيوترات. القرآن الكريم في كل سطر وكل آية تقريبا وكل سورة هناك كلمات جديدة من أوله إلى آخره. ما فهمت. طيب نعيد. يا ليت يا ليت. ما هي أقصر سورة في القرآن؟ سورة نعم. الناس. لا، الكوثر. الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. 42 حرف. هذه السورة وغيرها طبعا من أواخر السور، يعني سورة الناس، الفلق، قل هو الله أحد إلى آخره. يعني بشكل طبيعي لو أن القرآن كتبه بشر سوف نجد أن الكلمات التي استخدمت هنا لابد أنها استخدمت من قبل، مكررة سابقا. طب سوف نجد قاعدة تنطبق على كل سور القرآن، أن كل سورة فيها كلمة جديدة أو كلمتين أو 10 أو 20 أو إلى غير ذلك. كل سورة، وكل سورة فيها كلمات لم تستخدم إلا في هذه السورة فقط. هذا ينطبق على 114 سورة. طب أرني. طيب سورة. الآن لدينا خيار هنا. نعم. أضفناه حديثا، إحصاء. انظر معي، إحصاء الكلمات التي تتميز بها السورة رقم كذا عن باقي السور. ماذا يعني ذلك؟ أنا أريد أن أعرف كلمات الجديدة داخل السورة، ليست الجديدة التي لم تذكر إلا في هذه السورة فقط تحديدا ولم تذكر في القرآن. الآن أعطني أي سورة تحب. نبدأ من الأخير، مثلا سورة الناس. سورة الناس. نعم. نضغط هنا، يقول لك أدخل رقم السورة هنا. نكتب رقمها 114 وهي آخر سورة في القرآن ونضغط. سوف نجد الوسواس، الخناس ويوسوس. هذه الكلمات الثلاثة لم ترد في القرآن كله إلا في هذه السورة فقط في سورة الناس، مع أنها آخر سورة. طيب دعنا نأتي للسورة التي مثلا الفاتحة كده. أنت معتبر الفاتحة سورة؟ الفاتحة سورة، شوفين الفاتحة كده، وهي أول سورة في القرآن فكلها كلمات جديدة لأنها أول سورة. لا، التي تفردت فيها ولم يأتي في القرآن. نعم فهمت. الكلمات المتفردة فيها. نعم. فقط. الآن تريد سورة الفاتحة، رقمها كم؟ واحد. نضغط هنا انتر، موافق. لدينا 5 كلمات لم ترد إلا في سورة الفاتحة، وهي مالك، إياك نستعين، صراط المغضوب. كلمة المغضوب مثلا لم ترد إلا في سورة الفاتحة، وإياك لم ترد إلا في سورة الفاتحة ومرتين. انظر هنا التكرار. مثلا لنأخذ إنا أعطيناك الكوثر. تمام. رقمها 108 على ما أعتقد. طيب هناك 6 كلمات خاصة بهذه السورة لم تستخدم إلا في هذه السورة، مع أنها من أواخر السورة، وهي 10 كلمات. انظر معي، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. 10 كلمات. هناك 6 كلمات جديدة، 60% يعني هي كلمات ليست جديدة، خاصة بهذه السورة فقط، لم ترد في أي القرآن السابق، أي سورة أخرى. نعم. جميل. الآن لكي لا يظن المشاهد أننا نتصنع هذه النتائج، طبعا البحث موجود. نعم. ووضعت جدولا موجود على الموقع، يستطيع أي إنسان أن يقرأ والله الجدول. ندعو كل العلماء أن يدخلوا على الموقع ويروا هذا البحث. ربما ضروري جدا بعض النقاشات أو الأمور. يخدم أبحاث اللغة العربية. سليم. الآن مثلا دعني آخذ أنا مثلا على سبيل المثال السورة رقم ماذا؟ أعطني أنت لكي يعني أي سورة تخطر ببالك. منتصف القرآن ده 114 سورة. نعم. 57. طيب. سورة 57. سورة الحديد.
وهي منتصف القرآن. منتصف، نعم. هي في النصف الأول. تمام. 58 في النصف الثاني. سبحان الله. طبعا حسب عدد السور. نعم. تمام. لدينا 61 كلمة لم تستخدم إلا في سورة الحديد فقط في كل القرآن. سبحان الله. 61 كلمة. تصور. الأول مثل ماذا؟ أول كلمة هي الأول، الأول، الآخر، الظاهر. كلمة الظاهر والباطن ومستخلفين ليخرجنكم نورهم بأيديهم، ليخرجكم نورهم بأيمانهم، بشراكم مثلا لم ترد إلا هنا، انظرونا نقتبس، انظر. يعني القرآن غني جدا، لا يستطيع عندما يقول رب العالمين. وهو داخل هذه الكلمات يرتبها بآياتها التي وردت فيها نعم. كما وردت في السورة. هذه الكلمات في هذه السورة لا تستخدم في أي سورة أخرى. مميزة وكأنها علامات مميزة أبدا. يعني مثلا سورة الإخلاص، دعنا نبحث. آخر نموذج لانسحاب بساط نعم. الوقت يعني. نعم. سورة الإخلاص سوف ندخل رقم السورة هنا، رقمها 112. تمام. وهي تقريبا أواخر القرآن. نعم. يعني منطقيا يجب أن لا يكون هناك كلمات جديدة. تمام. نضغط هناك، انظر 4 كلمات جديدة خاصة بهذه السورة المباركة. الصمد لم ترد إلا مرة واحدة في سورة الإخلاص، وكلمة يلد ويولد وكفوا لم ترد في القرآن كله إلا في هذه السورة. سبحان الله. بالله عليك، هل يمكن الإنسان عاقل أن يدعي أن هذا الكلام من تأليف محمد عليه الصلاة والسلام؟ لا يمكن، ولا يمكن الإتيان بمثله. صحيح. لذلك صحيح. الله تعالى عندما قال قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. سبحان الله. جزاك الله خير دكتور عبد الدائم على هذا الجهد، وفي ميزان حسناتك ان شاء الله. وهي دعوه لكل المشاهدين الكرام المفعمين بالدراسات القرآنية يدخلوا على الموقع ويروا هذا البرنامج، وانت تتقبل اذا كانت هنالك انتقادات او ملاحظات يتواصلوا معك. نحن نفرح بالملاحظات والانتقادات لاننا دائما نسعى للتصحيح والافضل ان شاء الله. نفع الله. اسم الموقع ايه؟ موقع يمكن ان نعرضه الان، هو موقع الكحيل للإعجاز العلمي. نعم. طبعا هذا هو الموقع، يمكن للمشاهدين الأكارم أن يشاهدوه هنا. طبعا هذا الموقع ب9 لغات، ويكفي أن تدخل إلى موقع جوجل مثلا وتكتب كلمة الكحيل أو الإعجاز العلمي، سوف يكون مباشرة في أول لأنه الحمد لله يعني موقع متميز وصاحبه متميز. بارك الله فيك. شكرا دكتور عبد الدائم على هذا اللقاء، ونلتقي في الحلقة القادمة إن شاء الله.